ايه رأيكم بقى؟ خطيرة جدا جدا جدا، تحفة. طبعا النهاردة عملت معاكم كنتاكي على طريقة ماما. بقى تعالوا نشوف عملناها ازاي وان شاء الله تعجبكم. شايفين كده حبايبي؟ خلاص انا سويت الفراخ تسويه كامله اهي. بصوا بقى بعد ما قسمتها اهي كده، الصدر قسمته على 2، شلت الجناح اهو، وخليت الفص بتاع الصدر كده لوحده، بحيث ان اللحمه ما تبقاش معانا كبيره او الفرخه ما تبقاش معانا كبيره واحنا بناكلها. ده الدبوس اهو، شايفين قد ايه صغنطته محندق حلو قوي. تمام، تعالوا بقى نشوف الخلطه اللي هنعمل بيها الكنتاكي. عندي هنا 2 بيضه اهو. طبعا عشان افكك البيض هحط معاه شويه حليب، ممكن نستغنى عن الحليب ونحط معاه ميه. تمام، هحط شويه حليب صغنطتين. تمام كده، يعني حوالي ربع كوبايه او نص فنجان من فنجان القهوه الصغير. تمام، ونقلبه كده شويه عشان نفكك الحليب. هبدأ بعد كده ابهر الخليط. عندي حطيت شويه ملح، دي علبه انا حاطه فيها توم باودر وبصل باودر على بعضيهم. هحط فلفل اسود، مش هكتر بهارات كتير اهي، فلفل اسود بس عشان الزنخه بتاعه البيض. تمام اهي، وهحط شويه كركم او لون صفار الزعفران. انا عندي صفار الزعفران اهو، هحط منه يعني حبه كده اهو، عشان بس يديني لون حلو للفراخ المقرمشه بتاعتي. تمام كده، عندي هنا كمان ده فيجيتار اللي هو. يلا تعالوا بقى ننزل مع بعضينا هنا اهوت في البيض كده، في البيض والحليب اهو، وبعد كده نحطها هنا كده وبايدينا النضيفه، بلاش اللي كان فيها البيض. نعمل كده اهو ونغلفها كلها بالفيجيتار. عايزه اقول لكم هتبقى حلوه قوي. طبعا الفراخ عندي مستويه خالص، ودي طبعا من اصح الطرق اللي بيتعمل بيها الفراخ المقرمشه او الفراخ المقرمشه. تمام اهو، خلاص كده عندي تمام وحلوه قوي. تمام كده اهي. طبعا لو عايزين نكبر بقى الطبقه الخارجيه نحطها مره كمان كده اهوت هنا كده. وسخت ايديا الاتنين على فكره، بس يلا مش مشكله، احنا لابسين جلافز اهو كده. تمام، وهتبقى معانا طبقه كريسبي مقرمشه والفراخ مستويه تماما. عايزه اقول لكم هيبقى طعمها خطير. خلاص كده هشيلها بقى كده في طبق لحد ما اكمل كل الكميه اللي عندي، وبعد كده احمرها. وبعد ما اخلصها ان شاء الله هوريها لكم قبل ما ابدا احمرها. شايفين كده حبايبي؟ انا خلصت خلاص كميه الفراخ كلها. هحطها بقى دلوقتي في زيت مش كتير قوي، يعني مش زي الكنتاكي اللي هي ما بتبقاش مستويه، دي مستويه تماما خالص. هحطها بس في زيت شويه كده، يعني نغمرها بالزيت مش كتير. تمام، وبعد ما احمرها خالص بقى ان شاء الله اقدمها لكم باذن الله. وبكده حبايب قلبي تكون وصفتنا النهارده خلصت. كنتاكي على طريقه مامتي. عايزه اقول لكم طلعت تحفه خطيره جدا جدا. شايفين؟ وانا وريتكم في الاول حجم الفراخ كانت عامله ازاي. بصوا بقى، مستويه جدا جدا وما شاء الله عليها تحفه. عايزه اسمعكم بس ايه صوت القرمشه بتاعتها كده، خطيره وطريه جدا ومستويه جدا جدا جدا. شايفين؟ اتمنى ان شاء الله ان انتوا تجربوها وتنول على رضاكم واعجابكم. اهم حاجه ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم الجميله اللي بتسعدني. باي باي.